طوموبيلتك انا واخا نسيت انا دير المونتاج. قولي لي. متعرق. هذه اوتوماتيك. حاول تهضر لنا على الطوموبيل هذه والموديل ديالها. تيرمينيز ما كيخليش تسيري الطوموبيل. حاول تهضر لنا على الطوموبيل والموديل. نضرك على الطوموبيلات اخويا طارق كاع اللي كاينين هنايا، السيارات اخويا كاع اللي كاينين هنايا ناس confiance، ناس مزيانين وكل شيء ان شاء الله ناوي يخدم بالمعقول والنيه. وحتى الناس اللي جايين يشريو راه غيكون واحد لامين، وغيكون واحد لامين اخويا، وغتكون واحد الجمعية اللي تحافظ الحقوق ديال الناس، ما يمشيش الناس يشري شي حاجة اللي الانسان يشري شي حاجة اللي ماشي قانونية وداك الشيء، وتكون la visite، اجراءات تكون قانونية 100%، كل شيء اللي جاي يمشي على خاطره ان شاء الله. هذه اينا موديل؟ هذه 2022. شحال باغيين فيها هذه تقريبا؟ هذه اخويا كنقولوا فيها 12 ونص. 12 ونص. شحال ضربه؟ العمارة الاوتوماتيك ضاربه 130,000. 130,000. هي اخويا. العمارة ال automatique clima. صاحبي موجود اخويا. كما كتشوفوا يعني هادو جميع انواع ديال السيارات اللي معروضين للبيع هنا بحي الرشيديه. هاد الناس هادو بغي ياسسوا واحد المكان ديال البيع ديال السيارات ديالهم، لان بطبيعة الحال كل تقريبا ماشي كل جل المدن المغربية عندهم واحد البلاصة اللي كيدار فيها سوق وكيتباعوا فيها السيارات بطبيعة الحال المستعمله، الا مدينة المحمدية. اليوم هاد الناس هادو باغيين ياسسوا مكان ديالهم باش انهم يوليو يعرضوا السيارات ديالهم للبيع. مثلا بحال هاد السيارة هذه اللي هي هيونداي كما كتشوفوا بين السيارات المعروضه. بطبيعة الحال غنشوفوا الموتور ديالها كي داير. الطوموبيله ديالك؟ عطي الاخ. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. حاول تكلم لنا على السيارة هذه، الموديل ديالها. هذه النوع i10 2014 ضربه 146,000 compteur essence 146,000. 146,000. 146,000. شحال تقريبا الثمن ديالها؟ الثمن ديالها شي 70,000 درهم البيع ديالها. اليوم جبتوا السيارات ديالكم هنا الحي الرشيدي. نعم. علاش اختاريتوا هذا المكان بالضبط؟ بغينا نكونوا بعدا واحد الموقع، بعدا عاد نشوفوا البلاصة اللي تليق لينا. المدينة الوحيدة اللي الوحيدة اللي ما فيهاش السوق كاع جميع المدن. السوق ديال السيارات باش انكم تبيعوا السيارات المستعملة. المستعمله، نعم سيدي. يعني بغيتوا السلطات المحلية تعاون معكم؟ عندنا ان شاء الله بحول الله نشوفوا معاهم يتعاونوا معنا. ان شاء الله. يعني اللي بغاكم دابا في هذه الوقيته هذه فين نلقاكم؟ كاين موجودين في المحمديه. المحمدية. حي الرشيديه. حي الرشيديه لحد الحد ان شاء الله. من الحد لحد. اختاريتوا الحد. الحد. السلام عليكم بعدا. وعليكم السلام. حاول تشرح لنا علاش اختاريتوا حي الرشيديه وعلاش جبتوا السيارات ديالكم هنا بالضبط؟ اختارينا هذه البلاصة حيت خاوية شويه، ما كاينينش موالين الديور هنا اللي غادي نديرونجيوهم، هنا كاين اتساع وبغينا نخلقوا السوق هنايا بين ما عطاتنا السلطات فين نديروا السوق ديال المحمدية، لانه ما كاينش فيه. الناس اللي كتبغي السيارة المستعملة ما كتلقاش فين تمشي تقلب الطوموبيل، ما تلقاش فين تمشي، يعني غيكون السوق هنايا من الحد لحد ان شاء الله في العشية غيكون عامر، وهذا هو اللي كاين. ومرحبا بالناس ديال المحمديه. وحنا هذا السوق درناه باش يكون خير على الناس كاملين، ومرحبا بهم. علاش اختاريتوا بالضبط الحد؟ الحد حيت الناس كلهم كيكونوا مجالسين، والسوق الطوموبيلات كل المدن كيكون نهار الحد. كل المدن كاملين كيكون فيهم نهار الحد السوق. الا المحمديه ما فيهاش. الا المحمديه اللي ما فيها السوق. واش كتشوفوا بانه يعني الناس المسؤولين ولا السلطات غيخليكم انكم تاسسوا هاد المكان؟ حنا كنطالبوا من الناس المسؤولين والسلطات يخصوا لنا شي بلاصه اللي نديروا فيها سوق اسبوعي. حنا دايرين هنا غير ابتدائيا باش فين نبداو ونديروا الفكره، ننميوها ونكبروها، والسلطات تعطينا فين نخدموا. شحال تقريبا ديال الناس اللي مهتمين بهذا المجال؟ شحال من واحد تقريبا؟ يعني شحال من شخص تكون اللي عنده سيارات وباغي؟ تقريبا الاشخاص كثارين، غير الناس دابا بعضياتهم ما كيعرفوش بعضياتهم، حيت ما كاينش السوق فين غادي يتلاقاو ويتعارفوا. دابا كتلقى كل حومه وكل درب وكل قهوه فيها البياع والشرايه ديالها. حنا بغينا نجمعوهم بلاصه واحده. عندك سياره حتى هنا؟ عندي السياره ديالتي هنايا، عندي هاد الفورد ها هي. نجي نقرب وحدها شويه. اييه. قول لنا الثمن ديالها وقول لنا هاد الفورد سيدي مازوت. المازوت. الموديل ديالها 2008. 2008. الثمن ديالها شي 6 الملايين، قابل للنقاش. ضروري. شحال ضربه تقريبا ديال الكيلومتر؟ هذه ضربه 220. 220. اييه. بطبيعه الحال كاين مجموعه ديال الحوايج، انت كبيع وشراي، كاين مجموعه ديال الحوايج اللي كتوقع. اول واحد غيشري الطوموبيل مستعمله كيتقولب. هذه عرف ولات عندنا في هذيك دابا ما كتكونش على جميع الناس كاملين، كاينين. اغلبيه الناس اللي اول شريه ديالو كيتقولب فيها. لا، ما عمرو كيتقولب. انسان كيكون عنده واحد الفكره خاطئه، هو القديم كيبقى قديم، ضروري فيه شويه الاصلاح. ما يمكنش ليك تعرف اشنو كاين في الطوموبيل. الطوموبيل كيبان ليك هو، خاصها تكون الصراحه، فيها accident كتقول له فيها accident، فيها ثمن زوين، ما فيهاش accident ما فيهاش. وكاينه la visite، انسان كيمشي يقلب طوموبيلته في la visite، الامور كدوز مزيانه. الناس اللي اول مره غتشري طوموبيل، شنو النصيحه ديالك لهم انت كبيع وشري؟ الناس اللي اول مره غتشري طوموبيل، النصيحه ديالتي اللي كبيع وشراي غيدير نيته وما يخافش، لان النيه وكتقلب طوموبيله على حسب الامور اللي كتشوف فيها نتايا، يعني ما عندك مناش تخاف. طوموبيل bonne occasion راه كتكون زوينه. هي بعض المرات النيه كتربح فيها، وكاين بعض المرات النيه راه ديما فيها الخسران. لا، مول النيه عمره ما يخاف، هذه انا كنامن بها. كاين بعض السيارات اللي كانوا دايزين في الطاكسي، كيفاش غيعرفهم الشخص اللي غيبغي يشري السياره واش كانت الطاكسي ولا ما كانتش الطاكسي؟ لا، ما يمكنش، الطاكسي كيبان، ضروري كيبان. بينو وبينه كان طاكسي. الحويجات اللي كتبان الطوموبيله ما نقياش، يعني ملي كتشوف الموديل وكتشوف الطوموبيل مكرفسه راه باينه déjà طاكسي، و déjà غتقلب شويه غتلقى اللون مبدل، حيت اغلبيه الطاكسيات راه معروف اللون ديالهم. بطبيعه الحال مجموعه ديال المغاربه، خصوصا غادي نتكلموا على الداسيا. الداسيا. الداسيا في المغرب مطلوب الثمن في القديم. شنو اللي مخلي الداسيا انها دايره الثمن على غرار بعض السيارات اخرى؟ الداسيا دابا المواطن كيقول لك اقتصاديه، دابا هذا علاش مطلوبه الداسيا. هو راه تقريبا الحديد بحال بحال، غير واحد الحاجه كدي الشنعه على حساب الاقتصاد والصح ديالها، هادشي اللي كاين. يعني الا كنتي تعرف تسوق راه تقتصد في المازوت. تقتصد في المازوت. ما كنتيش تعرف تسوق راه ما تقتصدش. راه غتاكل لك المازوت. عاوتاني المازوت على حساب الرجل، كنتي كتمشي بسرعه كثيره ما كتكيش على الطوموبيل راه غتاكل لك المازوت، كنتي كتمشي بشويه راه المازوت عادي. يعني المازوت راه المازوت عادي، وبزاف الطوموبيلات ما كياكلوش المازوت. الا كتبقى الطوموبيل على حساب الرجل وعلى حساب الموتور ثاني، كان الموتور زوين ما كتكونش consommation. Bien sûr. حديد كبير حتى هو عنده ميزه. حتى هو عنده ميزه. عندهم موالين اللي عندهم الفلوس، وكاين اللي ما عندوش فلوس. شنو بغيت تنصحو؟ واش يقدر ياخذ الحديد كبير ولا لا؟ انا ننصح الخيل الكبير، 11 خيل، 12 خيل والفوق، يعني كيقول بان الضريبه غاليه، سميتو l'assurance ديالو غاليه يعني. والانسان كيتمشى على قد جيبو، الانسان اللي عنده قاد على الطوموبيل، ما عرفش غادي يسول وغادي يكتشف، غادي يركب شويه، لا قهراتو الطوموبيل راه غيبدلها، عجباتو راه غيبقى كاسبها. عادي عادي، الانسان ضروري خصو يفتش، ضروري يقلب. ومن الاحسن انك تقلب السياره قبل ما تشريها. راه طبيعه الحال، الانسان لما كيشري واحد السياره حتى كيقلبها وكيسييها، راني داكشي الامور باينه. ودابا مع هاد النانصه اللي داروا جديده ما بقاش المشاكل. ديال الحاز ديال المسائل. الا كان شي مشكل ما كيتيروش الاوراق من السيبير، هذه راه ولات حاجة معروفة، يعني الركاب ما بقاش يخاف من المسالة. وحتى المسائل ديال ال accident، المسائل ملي كيدخل la visite كيقول لمول la visite قلب لي ال accident واش كاينه، كيقول له واش كاينه ولا ما كايناش. يعني الامور كتكون من الاول على رضا وعلى الثمن ديال الطوموبيل. بطبيعة الحال اي واحد كيكون عنده شي طريفه وقعت ليه، انت كبياع شي طريفه وقعت لك مع ال client، بعتي ليه الطوموبيل وقاديتي معاه كلشي، ورجع كيقول لك لا مابقيتش باغي هاد الطوموبيل. ما عندك ما دير، ما بغاش الطوموبيل غترجعها وتبقى معاه مزيان، تقدر تبدل له طوموبيل اخرى، المهم غتوقف معاه ودير معاه الخاطر حتى يلقى راحته. واقع لك انت؟ ضروري هاد الطرائف موجودين واقعين لنا بزاف وبزاف وبزاف، ولكن كدير الخاطر مع ال client وكتمشي معاه في داكشي اللي باغي هوايا حتى كيرتاح. مني كيرتاح ما كيبقاش عنده المشكل. اخر سؤال، واخا هذا السؤال شوية محرج، كيقولوا البياع وشري ديال الطوموبيلات رد بالك منهم، لانهم اغلبيتهم ما نقولش كلشي راه خطارين. وكيقولوا عليهم بأن راه يقولبك يقولبك. هذه كلمة خاطئه، بالعكس البياع والشراي كيبغيك تاخذ من عنده الطوموبيل وكيبغي يكسبك باش تعاود تبدل من عنده الطوموبيل وتعاود تبدل عنده الطوموبيل وتجيب له الاصدقاء ديالك. يعني هو راه مش كيبيع شي حاجة اللي مفقودة، هي كل شيء كيبيع ويشري. يعني كتجي عنده انت ك client كيبغي يخليك client ديالو. انا هذه القضية كنديرها انا بعدا، والحريفيه راه تقريبا كلهم كيديروا هكايا، ما يمكنش لي يخسرك. هذا اخر سؤال باش ما نطولش عليك بزاف. مرحبا بك، ما عندناش مشكل. كاين بعض الناس كيقول لك كاين رباح كبير في السيارة، نتوما كبياع شحال تقريبا هاد الطوموبيل هذه مثلا شحال خديتيها وشحال عندك فيها الرباح بلا كذوب؟ هو الرباح حنا عندنا في القاموس ديال التجارة ديالتنا، الرباح ملي كيسومك واحد ال client جاي عندك راك انت كتقول له الثمن ديال السوق، ولكن غير يسومك بواحد 1000 درهم ديال الرباح ويكون غادي في حالاته ما يمكنش تخليه، لان غتاخذ الفلوس وتعاود تقلب على طوموبيل واحدة اخرى. 1000 درهم ديال الرباح ما يمكنش تردو، هذا في القاموس ديالي احسن ما تبقى عندي. الرقم ديال الهاتف ديالك باش اللي بغى شي واحد يتواصل معاك يشري السيارة ديالو. مرحبا بالناس ديالنا، مرحبا بهم. الرقم ديالي 06 80 80 12 42. عاودها. الرقم ديالي 06 80 80 12 42. الله يسهل عليك. مرحبا بك الحبيب ومرحبا بالناس ديال المحمدية. قول لهم بلاصة فين باش يعرفوا البلاصة بالضبط. البلاصة فين؟ حي الرشيديه الفوق. الرشيديه الثالثة الفوق عند l'autoroute في هذا ال terrain هنايا. هنا فين غنأسسوا السوق ان شاء الله، ونطلبوا من السلطات تعطينا شي بلاصة زوينة من عندهم همايا اللي نأسسوا فيها السوق اللي قديمة.